امبارح كنا قابلنا الواد اللي عملنا معاه خناقات والله. يا دين امي خناقات فظيع والله. بس والله. ماشي. فاكر انت بقى البت سوسن؟ اه يا عم بس كده قابلتها سلم يا سلم عيش طب معاك. ليه مش فاهم؟ عيش كده اللحظه طب ايه معاك الفكرة؟ يا تعيش. قابلتها بقى امبارح ايه مع اتنين صحابها. اول ما شافتني هو يا لولو مش عارف ايه وبس. ما صدقت بقى انها جت كلمتني. والله دي حاجه يا اسطى. يا اسطى سلم يا اسطى. سلم عيش معايا يا عيش. ابني انا مش فاهم الفكره. سلم عليا كل ما اقول لك حاجه سلم عليا. ماشي يلا يلا. خد قول بالك. يلا. اه بس ها يلا. اهو اهو ها يلا. ها بعدين بقى ايه بقى؟ رحنا البلاي ستيشن. يلا يلا. اه وبعدين عملتوا ايه؟ لعبت صح؟ اه وعامل لي كده. انا